Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Donc, اليوم إن شاء الله غنشوفوا واحد le cours جديد اللي هو vraiment il est très important. Donc il faut faire attention, soyez attentifs bien sûr et voilà donc s'appelle l'organisation comptable et ses supports. شنو هو هاد l'organisation comptable et ses supports? Ça veut dire هو le système classique. يعني لو سيستيم باش كيخدموا تو لي كونطابل كيفاش كي انغوجيسترو لي زوبيراسيون كيفاش كيديروا ليلابوراسيون ديال لي زيتا دو سينتيز ايتترا دونك بالنسبه اي يعني n'importe quelle personne n'importe quel économiste n'importe quel comptable مثلا اون فوا مثلا نتوما فاش كتبغيو ديروا مثلا ستاج في لي فيدوسيير في لي كابينيت كونطابل ايتترا دونك اول حاجه ملي كتكون عندكم مثلا تسمعوا اون اوبيراسيون يعني واحد لونتربريز دارت واحد لوبيراسيون ايتترا ولا فوا لا سوسيتي تو سامبلومون لا سوسيتي ولا لونتربريز دارت واحد لوبيراسيون ديال لاشا مثلا باغ اكزومبل هاد لوبيراسيون ديال لاشا اول حاجه خاصو يكون عندك اون بيس جوستيفيكاتيف. Alors, il ما كانش عندك pièce justificative, donc ce n'est pas possible d'enregistrer l'opération dans le journal, le grand livre, la balance et ainsi les états de synthèse. D'accord? Alors, il ما كانش عندك la pièce justificative vraiment c'est une chose qui est vraiment primordiale في la comptabilité. تكون عندي pièce justificative, une fois تكون عندي هاد la pièce justificative مثلا ديال l'achat واحد marchandise ولا matériel etc. immobilisation كنديرها كنونجستري في لو جورنال داكوغ من بعد فاش كنونجستري في لو جورنال كنونجستري في لو غران ليفر اون فوا كنونجستري في لو غران ليفر كدوز ليتاب سويفونت اللي هي لا بالانس كتونجسترا في لا بالانس الوغ اون فوا كنونجستري في لا بالانس الوغ في الوقيته ديال لا فان ديكزارسيس فاش كيدوزو كاع لي زوبيراسيون ديال لاني كامل كان الابوريو كاع لي فاكتور لي دازو عندنا كاع لي زوبيراسيون لي دازو عندنا كان الابوريو كنديروا ليلابوراسيون و كان انريجستروهم في لو بيلان في لو سي بي سي يعني كان الابوريو لي زيتا دو سينتيز اللي عندنا اللي هما معروفين 5 راه قلناهم لو بيلان لو سي بي سي لي تيك لي تا دو جيستيون لو اس جي اي لو تابلو دو فينانسمون. D'accord? متفقين؟ دونك هادو هما لي زيتا دو سينتيز. الوغ لي زيتا دو سينتيز ما كنديروهم حتى كاينين دي زيتاب ديغيير. ليتاب الاولى بياس جوستيفيكاتيف يكون عندي اون بياس جوستيفيكاتيف عاد كان انريجستري ديك لوبيراسيون في لو جورنال ديال لاشا فونت نيمبورت كيل اوبيراسيون كيف ما كانت من بعد فاش كان انريجستري في لو جورنال كندوز لو غران ليفر une fois كنسالي من le grand livre كندوزها la balance alors je peux bien sûr élaborer les états de synthèse bien sûr et enregistrer toutes les opérations que j'ai ou que toutes les opérations bien sûr qui se passent في هاد les étapes كاملين متفقين. الوغ اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد parmi هاد لي زيتاب غنشوفوا واحد لو تيرم اللي هو لو جورنال. Ça veut dire quoi un journal? كيفاش كان انريجستري لي زوبيراسيون في الجورنال. دونك لو جورنال فريمون سي تري امبورطون تري امبورطون يعني خاصكم فريمون تفهموه مزيان تفهموا كيفاش تاناليزيو لي زوبيراسيون كيفاش دير هذوك لي زوبيراسيون ديرهم في لو جورنال تعرف شنو هو لو كونت ا ديبيتي و لو كونت ا كريديتي تعرف نيميرو دو كونت لي بيلي ما تنساش انك تكتبو في لو جورنال ايتترا. دونك هادشي كامل دابا غنشوفوه. الوغ بالنسبه لو جورنال نشوفوا بعدا la définition de quoi s'agit-il. C'est un document اللي هو obligatoire bien sûr obligatoire ما يمكنش تلقى شي سوسيتي ولا شي كابيني كونطابل ما كتخدمش بالجورنال. donc c'est un document اللي هو obligatoire qui enregistre dans l'ordre chronologique. هذه سطروا لي مزيان على هذا لوردر كرونولوجيك. صافي دير كوا لوردر كرونولوجيك يعني مثلا كيكون عندي واحد الجورنال فوالا كيكون عندي دي باج اش كنسبق بيان سور التواريخ ديالهم اللي كاينين الاولي بحال دابا مثلا نسبق داكشي لي زوبيراسيون ديال جانفي من بعد عاد تابعهم لي زوبيراسيون ديال فيفري من بعد تابعهم لي زوبيراسيون ديال مارس حتى كنكملوا لاني في ديسمبر متفقين. وحتى لي دات مثلا بحال دابا مثلا انا عندي 1 جانفي واحد لوبيراسيون في 1 جانفي واحد لوبيراسيون في 2 جانفي بيان سور غنسبق لوبيراسيون ديال 1 جانفي نكملها وندوز لوبيراسيون ديال 2 جانفي متفقين. Alors, dans l'ordre chronologique, les différentes opérations. يعني في l'entreprise راه كدوز بزاف ديال لي زوبيراسيون راه شنقول لك vraiment many operations. Donc les différentes opérations réalisées par l'entreprise. Il indique
فوالا ردوا معايا مزيان. دونك هذاك لو جورنال هو واحد لو دوكيومون كنسجلوا فيه كاع لي زوبيراسيون اللي كدوز ولا كتحققهم ولا كديرهم لونتربريز في العام كامل الى نديك بور شاك اوبيراسيون. يعني كل اوبيراسيون يعني كديرها لونتربريز اشنو كيكون فيها. اول حاجه كتكون فيها لا دات، شوفوا معايا كتكون لا دات، ضروري نكتب لا دات. لي كونت à débiter, voilà le compte اللي غادي نديبيتي plus le montant ديالو. et عندنا les comptes à créditer ياك، voilà les comptes à créditer et le libellé. عندك بالنسبه لي زيتوديون اغلبيه كينساو الليبيلي. الليبيلي راه هو تري امبورطون. الليبيلي هو كيكون يا اما لو نون ديال لا فاكتور ولا كيكون النيميرو ديال لا فاكتور اي انسو دو سويت. ضروري داك الليبيلي كنكتبو لتحت، داكوغ. يعني هو الريفيرونس دوكيومون دو باز، الريفيرونس ديال لا فاكتور. مثلا بحال دابا مثلا واحد لونتربريز عندها بزاف ديال لي فاكتور، الوغ الا بغات مثلا شافت واحد لوبيراسيون راه كتمشي نيشان الليبيلي وكتشوف النيميرو ديال الفاكتور وكتقلب على ديك لا فاكتور الا بغاتها، داكوغ. يعني خاص النيميرو دو فاكتور تكون مكتوبه في الليبيلي باش فاسيلمون تلقى هذيك لا فاكتور، داكوغ. بويسكو بان لونتربريز راه كدير بزاف ديال لي زوبيراسيون، بزاف كيكونوا عندها بزاف ديال لي فاكتور، بزاف ديال لي بيس جوستيفيكاتيف. راه فريمون داك لو ليبيلي كيعاوننا بزاف. دونك عنده واحد لو رول اللي هو فريمون بريمورديال. الوغ من بعد فاش كنكتب ليبيلي ما نساوش بيان سور لي نيميرو دو كونت. الوغ في هذه الحاله لي كود ولا كنسميهم لي كونت اللي كيكونوا متكونين من 4 شيفر. الوغ نرجعوا عاوتاني نديروا واحد بتي رابيل. الوغ اول حاجه اش كيكون عندي لا كلاس. من بعد كيكون عندي البوست، كيكون عندي البوست ولا لا روبريك. دونك لا روبريك كتكون عندي هي اللي مكونه من 2 شيفر، عاد لو بوست عاد لو كونت، متفقين؟ دونك لا كلاس فيها 1 شيفر، من بعد تابعها لا روبريك فيها 2 شيفر، بوست 3 شيفر، كونت 4 شيفر. الوغ حنا شنو غادي نسجلو في الجورنال؟ غنسجلو النيميرو دو كونت يعني اللي كتكون من 4 شيفر، متفقين؟ الوغ اون كونتينيو نشوفوا غير واحد الموديل ديال لو جورنال كيفاش كيكون. فوالا هنا دونك هنا درتو على شكل بحال طابلو تقريبا. دونك كندير هنايا واحد ايلين على هذا الشكل، كنقسم هنايا وكندير هنايا واحد ايلين عاوتاني، وفوالا كندير هكذا. كنكتب لا دات دو لوبيراسيون هنايا الفوق ياك. لانتيتولي دو كونت ديبيتي يعني السميه ديال لو كونت اللي هي ا ديبيتي كنكتبها على هاد الجهه على ا دروات. دونك فوالا من بعد l'intitulé de compte accrédité اللي كنديرو à gauche وما ننساش الليبيلي دو لوبيراسيون يعني لادريس نيميرو ديال لا فاكتور ولا لو نون ديال لا فاكتور. عاد هنايا كنكتب نود كونت ديبيتي مقابله معاها ونود كونت كريديتي مقابله معاها، متفقين؟ وما نساوش بيان سور لا سوم ديبيتي راه حدا لا سوم ديبيتي كتكون معاها اون باراليل، و سوم كريديتي حتى هي اون باراليل مع الكونت اكريديتي. سي بون. الوغ غنشوفوا دابا واحد بتيت ابليكاسيون بيان سور غير باش نعرفوا كيفاش نونجستريو اون اوبيراسيون في لو جورنال، تو سامبلومون غير باش تاخذوا واحد اون ايدي. اما ابري ان شاء الله راه غادي نديروا فريمون واحد ان غران اكزرسيس اللي فيه لو غران ليفر، فيه لا بالانس، لو جورنال، فيه لو بيلون، كيفاش داكشي كامل كيفاش كيدار، متفقين؟ الوغ دابا جوست نشوفوا واحد ان بتي موديل. Voilà, donc l'entreprise a effectué les opérations suivantes au cours du mois février. حنا خدينا exemple باش تاخذوا فكره نتوما على لو جورنال كيفاش كيكون. الوغ عندك لو 3 يعني في لو 3 février l'entreprise شرات واحد الماتيريال دو بيرو، دونك achat d'un matériel de bureau à crédit يعني شراتو à crédit pour une valeur de 40,000 dirhams. 40,000 dirhams. الريغلومون كيفاش كانت dans 2 ans. يعني هنايا كيعطوك الفكره على لامبرينت، كيعطوك على الكريدي، واش الكريدي غيكون ا لون تيرم ولا ا كور تيرم. دونك هنايا 12 ans بيان سور 2 ans باردون راه سي ا لون تيرم، داكوغ. لا فاكتور اشنو سميتها؟ ما نساوش ليبيلي اللي هو النيميرو A01، متفقين؟ لو 5 فونت دو مارشانديز ا كريدي او كليون سليم. دونك حنا بعنا بيان سور واحد المارشانديز الكليون سليم 5000 درهم. لا فاكتور نيميرو C01،
داكوغ. دونك هنا بما انه ما مذكورش واش الريغلومون اسبيس ولا هذا، دونك في هذه الحاله بان كليون سليم راه خدم من عندنا المارشانديز اكريدي حتى هو. دونك هنايا في هذه الحاله حنايا لي فورنيسور. داكوغ. الوغ لو 14 2 achat du marchandise de fournisseur علي 17000 درهم فاكتور نيميرو دي 5. الوغ هنا ما ذكروش لك لا الريغلومون ولا حتى شي حاجه. دونك هنايا فورنيسور جبدوا لك فورنيسور عالي. دونك في هذه الحاله 17000 درهم غتكون يعني خديناها اكريدي بيان سور. وبما اننا ما مذكوراش يعني جوست مارشانديز غنعرفوها غير مارشانديز يعني ماشي اون ايموبيليزاسيون. الوغ في هذه الحاله شريت انا مارشانديز ماشي ايموبيليزاسيون. دونك مارشانديز غتكون الريغلومون غيكون ا كور تيرم. وبحال هنا لاحظتوا بان ريغلومون دون 2 ans لحقا شرينا اون ايموبيليزاسيون matériel de bureau. داكشي علاش شفتوا الريغلومون دون 2 ans. متفقين؟ الوغ نشوفوا دابا الكوريكسيون. سينو نتوما غادي ديروا بوز لا فيديو وتحاولوا تفكروا في ليكزارسيس في هاد البتيت ابليكاسيون. انا غندوز جو باس اوتوماتيكمون. الوغ اول حاجه كنرسم الجورنال ديالي. ها هو ما ننساش بهذا الشكل كيكون بهذا الشكل دائما. الوغ اول حاجه شنو عندي؟ لوبيراسيون الاولى اشا دو ماتيريال دو بيرو عند واحد الفورنيسور و الريغلومون غادي تكون 2 ans. الوغ في هاد الحاله نكتب ماتيريال دو بيرو كونت ا ديبيتي. صافي داير علاش كونت ا ديبيتي؟ لحقاش ماتيريال دو بيرو سي ان كونت داكتيف وانا دخلتها لونتربريز يعني تزادت عندي في لونتربريز ماتيريال دو بيرو يعني كاينه واحد لوغمونطاسيون في لاكتيف. الوغ لاكتيف فاش كتكون لوغمونطاسيون راه سي ان كونت ا ديبيتي. الوغ بما ان ماتيريال دو بيرو سي ان كونت ا ديبيتي ديريكتومون لوتر كونت كيكون اكريديتي. متفقين؟ اللي هو فورنيسور دي موبيليزاسيون. علاش ما درت فورنيسور بوحدو ما درتش فورنيسور دي موبيليزاسيون؟ لحقاش عندي لي ريغلومون ا لون تيرم دون 2 ans يعني حتى العامين عاد غادي نخلصوا. متفقين؟ ودي موبيليزاسيون لحقاش انا شريت اون ايموبيليزاسيون. داكوغ. داكشي علاش غنكتب فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي هو هنايا خطا بلاتي. وي سي فري 1486 ولو كونت ديالها هنايا 2352 وكنكتبوا لي مونطون اللي هو 40000 درهم 40000 درهم. دونك جوست هنايا كاين واحد تي ديكالاج في سميتو نحاولوا نكتبوها هنا 40000 درهم باش نديروها اون باراليل مع لو كونت ا ديبيتي وهذه اون باراليل مع الكونت اكريديتي. لو 5 2 الوغ نشوفوا لو 5 2 شنو عندنا؟ فونت دو مارشانديز اكريدي. دونك انا بعت اكريدي هنايا ديجا ذكروا لي غير المهم ما ردش البال قبيله. دونك اكريدي يعني انا بعت اكريدي تو سامبلومون. دونك فوالا عندك فونت دو مارشانديز يعني انا المارشانديز خرجت من عندي و فونت دو مارشانديز راه سي ان برودوي. الوغ البرودوي يعني كاينه واحد لوغمونطاسيون فونت دو مارشانديز. داكوغ. لوغمونطاسيون فين عندي؟ كتكون عندي في الكريدي. الوغ هنا فين غادي نكتبها؟ فونت دو مارشانديز يعني الفونت تزادوا عندي في المبيعات تزادوا عندي المبيعات. الوغ وشنو عندي واحد الكريدي شي لو كليون بيان سور. دونك غنكتبوا الكليون حيت شراها من عندي اكريدي. دونك غنكتب هنا نيميرو دو كونت. هنا نيميرو دو كونت 5000 درهم 5000 درهم. وما ننساش بيان سور ما تنساوش لو ليبيلي راه هو تري امبورطون. ديما كندير ليبيلي في نيميرو دو فاكتور. لو 14 2 achat دو مارشانديز شي ان فورنيسور achat دو مارشانديز. دونك مارشانديز غنجي هنا نكتبها فورنيسور ما نكتبش فورنيسور دي موبيليزاسيون. D'accord? Donc, achat de marchandises, l'achat c'est une charge. Donc, في هذه الحالة la charge عندي راه تزادت يعني كاينه واحد اون شارج اللي هي تزادت. دونك لي كونت ديال الشارج كيف ما شفنا في الكور ديال لي كونت غترجعوا للفيديو ديال لو كونت وغتفهموا مزيان. صافي دير كوا كونت شارج مي كيتزاد عندي لاشا. دونك انا تزادت عندي لاشا دونك سي ان كونت ا ديبيتي. لوطر سي ان كونت اكريديتي. فورنيسور سي ان كونت باسيف. دونك عندي لا ديت تزادت في هذه الحاله دونك كنديرها هنايا اكريدي. داكوغ. وما ننساش بيان سور نيميرو دو فاكتور اللي هو نيميرو دي 5 ونكتب النيميرو دي كونت حدا بعضياتهم اون باراليل مع لي كونت اللي عندي و 17000 درهم 17000 درهم. داكوغ. 17000 درهم هنا اون باراليل مع achat دو مارشانديز و 17000 اون باراليل مع فورنيسور الكونت اكريديتي. دونك فوالا هذا هو لو جورنال. دونك سي vous avez des questions bien sûr n'hésitez pas à les poser. لقيتو شي حاجه bien sûr vous pouvez bien sûr écrire sur les commentaires. Donc je serai à votre disposition. Merci pour votre attention. Allez, vidéo prochaine inchallah غادي نشوفوا un nouveau cours, un nouveau terme اللي هو le grand livre inchallah. Merci beaucoup, au revoir.